الفرصة باش نشكر جلاله الملك على الالتفاته المولويه ديالو اللي بالفضل ديالها تم الاعفاء علينا من العفو علينا من السجن. انا فرحت بزاف السي بوعشرين والزوجة ديالو ووليداتو، للراضي، للريسوني، للحيرش، كلشي الناس اللي خرجوا. وكنتمنى والله العظيم كنطلب الله باش الاستاذ زيان والدراري ديال الريف حتى هما يخرجوا كاملين ونطويو هاد الصفحة اللي هي في الحقيقة واحد النقطة سوداء في الصورة الحقوقية ديال بلادنا. كنحلموا، راه كاملين كنحلموا بمغرب افضل. بغينا واحد المغرب زوين، بغينا واحد المغرب اللي كلشي المغاربة كيحلموا به. وهذاك الشيء علاش انا دخلت للسجن، واحد العدد ديال الناس كيدخلوا للسجون. هذا الشيء ما بقيناش بغينا نشوفوه. هاد نسميهم سنوات الرصاص ولا ما عرفتش شنو بغينا نسميهم دابا، القرطاس، الله اعلم. غير ما بقيناش بحال هاد الامور بغينا نشوفوها. وهاد الباقه ديال الورد اللي جبت العائلة ديالي كنهديهم للشعب المغاربة كاملين، شي واحد اللي كتحتفل معايا حتى هي، وكنهديها في نفس الوقت هاد الباقه ديال الورود لصاحب الجلاله بالمناسبة ديال 25 عام للتربع على عرش اسلافه المنعمين. الله يحفظه لبلادنا. ومرة اخرى تبارك الله عليكم. وغادي نديروا فيديوهات واحد اخرين ونشرح لكم شي امور اللي طرات لا في المحاكمة ديالي ولا علاش تحاكمت وشي حوايج. غير اللي بغيت نقول لكم وهو غنبقاو ديما متفائلين. راه واخا السجن حتى حاجة ما تبدلات، الوريضات، القويميجات غنقلبوا على قويمجات جداد عاوتاني تا هما فيهم وريضات، والحياة السعيدة وديما التفاؤل. لانه شحال الناس كيقولوا لي ودوزتي السجن باقي متفائل؟ لا، متفائل وما غاديش نتشائم بمستقبل بلادنا، وغادي نبقى متفائل عاوتاني في الارادة الملكية بان سيدنا تا هو باغي الخير وباغي بزاف ديال الحوايج. ولكن مسامر الميدان اللي ديما كنقولها، راه قهروا هاد البلاد وقهروا هاد الشعب. راه ما يمكنش لاي واحد حل فمو نصيفطوه للحبس، راه ما يمكنش، احنا في 2024. ايوا المهم بين ما نوجد les vidéos الاخرين، الله يحفظنا ويحفظكم ويحفظ بلادنا ويحفظ المغاربة كاملين. وبغيت مرة اخرى عاوتاني نشكر كل شي الناس داخل وخارج ارض الوطن اللي تضامنوا معايا ومع العائلة ديالي في هذه المحنه. وكاينين الناس اللي داروا مبادرات رائعه، شي حوايج داروهم زوينين بزاف. عاد راه كل خطره غادي نتكلم على شي حاجة. ايوا تبارك الله عليكم والله يحفظكم. وغناخذوا هاد اليومين ولا 3 ايام نرتاحوا واحد شي شوية مع العائلة والوليدات وكل شيء ويكون خير. خير عليكم. هاد الليلة في الدار. الا قلت لك واحد الحاجه، ما نعستش، مازال ما نعستش، ما قدرتش نسد عينيا. البارح 3:30، 4 الصباح مازال كيجيو الناس يدقوا في الدار. عمرك صبح لك اليوم. معلوم، الله يحفظك ومرحبا بك. وش غنقول لكم، الشكر الجزيل لكل شي الناس اللي تضامنوا معايا، اللي تضامنوا مع عائلتي داخل المغرب وخارج المغرب. زعما داك الشيء اللي دار زوين بزاف. عاد وهاد الشهور اللي دوزت، اش غنقول لكم، اما غنقول ضريبة ديال النضال، ضريبة ديال النضال، ضريبة ديال كلمة الحق. واش وجهي وجه حبس؟ علاش كنحلموا بمغرب افضل. حنا ما طلبنا منهم لا كرايم، ما طلبنا منهم حتى حاجه، طلبنا منهم غير نعيشوا في واحد البيئه، في واحد المغرب احسن من هذا اللي كنعيشوا فيه، لا غير. الله يحفظكم وتبارك الله عليكم. وراه كاينين فيديوهات ان شاء الله راه غادي ننشرهم. اخواني، هذه مسجلات ديال السي رضا، الله ينصر سيدنا والله يشافيه. الالتفاته المولويه اللي دارت دابا كتبين بان المغرب مغرب الحق. شكرا لكم، معكم عمر نويب، احتراماتي.